السمانه اللي فاتت، samedi، dimanche passé، وانا رايح في ال train، كريت من الاغا ندخل الشلف. كي دخلت le quai، les agents، قلت لهم وين جاي le train؟ تعرف قال لي تاع عمي برنو راك هنا. قلت له ودي والله راني مخلص كريديه، شوفوا لي غير وين. قال لي ندير معاك تصويره ونديك حتى ال wagon. دار معايا تصويره ووصلني في ال wagon. حنا رايحين لل wagon، يتلاقى مع ال chef de train، les contrôleurs، عمي برنو راه هنا، عمي برنو راه هنا. première classe. استناي، صوروني، تصورت معاهم، يعطيك الصحه. قالوا لي نقعدوك VIP، قعدوني VIP juste عند راس ال chauffeur، c'est-à-dire vraiment extraordinaire. حطوني dans des conditions extraordinaires. نحيي ال SNTF، يعطيهم الصحه. تحية لهم كاع.